تسجيل صوتي لكتاب سر أريوس للكاتب جهاد الترباني. الفصل 24 بعنوان إنجما. جلس نضال وعبد العزيز في مكتب البروفيسور توماس بريسلي، وأخذا يستمعان إلى البروفيسور وهو يشير إلى الرموز الموجودة في الورقة التي تحتوي على لغز التفاحة قائلا: منذ الأمس وأنا أحاول تحليل هذه الرموز دون جدوى، واليوم وبينما كنت أجول بعيني في أرجاء المكتب وقع نظري على مجلة تاريخية عليها صورة الزعيم النازي أدولف هتلر وشعار النازية من خلفه، فالتفت من جديد إلى الورقة التي تحتوي على لغز التفاح، فأدركت على الفور أن الأرقام والحروف التي يحتويها هذا اللغز إنما هي شفرة سرية مبنية على لغة إنجما النازية. بروفيسور بريسلي، هل تفضلت وشرحت لي حكاية هذه الإنجما التي أفقدت صديقي نضال عقله وجعلته يردد في قطار الأنفاق المجنون إنها إنجما؟ فمنذ مكالمتك معه وأنا أرجو أن يشرح لي ما الذي يعنيه بهذه الكلمة، ولكنه كان صامتا طيلة الوقت، وأدركت من نظراته التي خبرتها في السابق أنه انتقل إلى عالم آخر وهو يقلب الأوراق التي يحملها. قال عبد العزيز: إنجما كلمة إنجليزية تعني اللغز، وهي اختصار لآلة إنجما، وهو اسم يطلق على أي آلة من عائلة الآلات الكهروميكانيكية الدوارة التي تستخدم لإنتاج الشفرة السرية. وتستخدم هذه الآلة لتعمية وفك تعمية الرسائل السرية، ومنذ بداية القرن العشرين تم استخدام هذه الآلات من طرف العديد من أجهزة المخابرات والجهات العسكرية والحكومية للعديد من الدول. وكانت ألمانيا النازية في فترة قبل وأثناء الحرب العالمية الثانية من أشهر من استخدمها، وقد طور النازيون الطراز الألماني من هذه الآلة، والذي أطلقوا عليه اسم فيرماخت إنجما، وتعني بالألمانية إنجما القوات المسلحة. وهذا الطراز الألماني من آلات إنجما كان الأفضل على الإطلاق، وذلك بسبب سهولة استخدامه وشبه استحالة فك شفراته، الأمر الذي دفع القوات العسكرية النازية إلى اعتماده في كتابة رسائلها السرية الموجهة إلى جواسيسها المنتشرون في أرجاء العالم، وإلى غواصاتها الحربية المرابطة تحت مياه المحيطات. واستطاع الألمان بواسطة استخدامهم للغة إنجما المشفرة من تحقيق انتصارات كاسحة مع بداية الحرب العالمية الثانية، فقد كانت غواصاتهم تتنقل بحرية في بحار الأرض وتضرب في كل مكان دون أن يتمكن أحد من تحديد مواقعه. ويعود السبب في ذلك لاستخدام النازيين لإنجما لإرسال التعليمات والأهداف المراد تدميرها، فتمكنت الغواصات النازية من إغراق العديد من السفن التابعة لدول الحلفاء، وخاصة تلك التابعة لبريطانيا العظمى، والتي عجزت أجهزتها الاستخباراتية عن فك تعمية شفرة إنجما. وهل فك شفرة إنجما صعب إلى هذا الحد؟ تساءل عبد العزيز. أرى أن كلمة مستحيل أكثر دقة من كلمة صعب لوصف ذلك الواقع الذي فرضه استخدام النازيين لإنجما، فقد كان الألمان يغيرون الشفرة المستخدمة في منتصف كل ليلة، ويرسلون أول رسائلهم في 6 صباحا، وهذا يعني أن على تلك الأجهزة أن تجرب خلال 16 ساعة فقط أكثر من 150 مليون احتمال لفك شفرة يوم واحد فقط. هذا يعني يا عبد العزيز 150 وعلى يمينها 18 صفرا. قال نضال: ومع اجتياح هتلر للقارة الأوروبية باستراتيجية حرب البرق التي اتبعها وتوالي تدمير السفن البريطانية من قبل غواصات النازيين، كثف جهاز المخابرات الخارجية البريطانية MI6 من عمله في فترة الحرب لفك تعمية شفرة إنجما، وتم تشكيل فريق سري مكون من أبرز عباقرة بريطانيا وعلمائها ومختصي اللغات المشفرة. وكان التوجيه الاستراتيجي الذي كلف به هذا الفريق هو كسر شفرة إنجما. وهل تمكن هذا الفريق من تحقيق ذلك يا بروفيسور؟ تساءل عبد العزيز. بعد سنوات من العمل السري المكثف، تمكن هذا الفريق السري بالفعل من فك تعمية شفرة إنجما، الأمر الذي أدى لانكشاف مواقع جميع الغواصات الألمانية في العالم،
ومنح بريطانيا كنز من المعلومات الاستخباراتية السرية عن النازيين وجواسيسهم وخططهم العسكرية. فتحولت لحظة فك تعمية شفرة إنجما إلى نقطة فاصلة في تاريخ الحرب الثانية، فقد انقلبت معه المعادلة لصالح دول الحلفاء، بعد أن سرب البريطانيون المعلومات السرية التي كانوا يحصلون عليها إلى بقية دول الحلفاء. فساهمت هذه المعلومات في تغيير مسار الحرب في العديد من المعارك الحاسمة التي وقعت في أواخر الحرب العالمية الثانية، مثل عملية فك حصار لينينغراد، وعملية الإنزال الحاسمة لقوات الحلفاء في نورماندي المعروفة بالعملية نبتون. ويقدر المؤرخون أن فك البريطانيين لتعمية شفرة إنجما ساهم في تقصير زمن الحرب العالمية الثانية في أوروبا لما يزيد عن عامين، وإنقاذ حياة 14 مليون إنسان. العجيب أنني لم أقرأ أبدا في كتب التاريخ شيئا عن هذه العملية السرية. الأمر لا يدعو للعجب يا عبد العزيز، فقد تكتمت أجهزة المخابرات البريطانية عن هذه العملية لعقود طويلة تلت الحرب العالمية الثانية، ولم تكشف عن تفاصيلها حتى وقت قريب. قال نضال: ولكن لماذا؟ تساءل عبد العزيز. لكي يعيدوا استخدام نفس العملية في حالة قيام حرب عالمية ثالثة محتملة. أجاب نضال: حسنا، وما علاقة هذه القصة بسر أريوس ولغز التفاحة؟ تساءل عبد العزيز. الرموز التي وضعتها نضال في لغز التفاحة رموز في غاية الذكاء، فهي ترمز إلى عدة أشياء في نفس الوقت. رمز التفاحة يشير إلى السير إسحاق نيوتن الذي كان موحدا، وهي إشارة قوية بأن اللغز متعلق بالتوحيد. وفي نفس الوقت تشير التفاحة إلى ألان تورينج. قال البروفيسور: ومن يكون هذا الشخص؟ تساءل عبد العزيز. ألان ماثيون تورينج، رائد علم الحاسوب والذكاء الاصطناعي. هو عالم حاسوب بريطاني ورياضياتي وعالم منطق وعالم تحليل شفرات وعالم بيولوجيا نظرية. كان له تأثير عظيم في تطور علوم الحاسوب النظرية واختراع آلة تورينج التي يمكن أن تعتبر أول حاسوب في التاريخ. كان تورينج من أبرز أعضاء الفريق السري الذي شكلته الاستخبارات البريطانية لفك تعمية إنجما. وقد مات هذا العالم البريطاني منتحرا عام 1954 عن طريق قضمه لتفاحة مسمومة بالسيانيد. تفاحة وحاسوب، ولكن يا بروفيسور، هل رمز التفاحة المقدومة الذي تتخذه كشعار لها شركة أبل الأمريكية له علاقة بهذه القصة؟ تساءل عبد العزيز. أعتقد أن صديقك خبير الرموز هو الذي يمكنه أن يجيبك عن هذا السؤال، قال البروفيسور مبتسما وهو يشير إلى نضال. أثيرت كثير من النظريات حول معنى شعار أبل يا عبد العزيز. من بين تلك النظريات أن الشعار يشير إلى رائد علم الحاسوب ألان تورينج، ولكن الأرجح أن التفاحة تشير إلى إسحاق نيوتن، وقد ظهر ذلك بوضوح في أول شعار للشركة عام 1976 للميلاد. وماذا عن الحرف إكس المنقوش على التفاحة؟ كما أخبرتك يا عبد العزيز، يبدو أن صديقك قد ورث ذكاءه من أمه. اختيارات هذه السيدة لرموز لغزها في منتهى الذكاء والدقة، فقد استطاعت من خلال نقشها للحرف إكس على التفاحة أن تشير إلى أن هناك أمرا مجهولا يتعلق بهذه التفاحة، وفي نفس الوقت أشارت بهذا الحرف إلى حديقة بليتشلي. وما هي هذه الحديقة؟ الحديقة بليتشلي هي حديقة موجودة في مدينة بليتشلي في بريطانيا، وقد كانت خلال الحرب العالمية الثانية المقر الرئيسي لعمليات فك الشفرة في المملكة المتحدة. وفي هذه الحديقة تم فك تعمية الشفرة السرية إنجما. قال البروفيسور: ولكن في هذه الحالة ينبغي أن يكون الحرف الذي يشير إلى هذه الحديقة هو الحرف الأول من اسمها، وهو الحرف B وليس X. قال عبد العزيز: الاسم الرمزي لهذه الحديقة كان ستيشن إكس، المحطة إكس. قال نضال: حسنا، وماذا عن الطبق المقعر الذي يحتوي على التفاحة؟ الطبق المقعر يشير إلى الاحتواء كما أشار البروفيسور سابقا، لكن تذكر يا صديقي ما أخبرتك به سابقا. نحن نرى الأشياء كما تريد عقولنا أن تراها. هذا الشكل رأيناه صحنا مقعرا،
لأن عقولنا أخبرتنا أن هذا التفسير هو التفسير المنطقي لهذا الشكل الذي يحتوي على التفاح. لكن في بعض الأحيان نحتاج إلى أن نتحرر من حدود المنطق الضيقة لكي نحلق في سماء الخيال الواسعة، ومن خلال ذلك يمكننا أن نرى أشياء لم نكن نراها في السابق. تماما كالأطفال، قال عبد العزيز. أحسنت يا صديقي، تماما كالأطفال. فالأطفال يرون أشياء لا نراها نحن، ويلاحظون التفاصيل الدقيقة التي لا ننتبه نحن لها. الخيال الواسع للطفل يتيح له رؤية الأشياء بطرق مختلفة، وهذا ما يجعل الطفل مبدعا في أفكاره الخلاقة أكثر من البالغين. لو سألت شخصا بالغا عن هذا الشكل لأخبرك مباشرة أنه صحن مقعر، ولكن لو سألت طفلا صغيرا عنه لأعطاك عدة احتمالات. هذا يعني أن هذا الشكل قد يشير أيضا إلى حرف يو، قال عبد العزيز. ألترا هو الاسم الذي اختارته الاستخبارات العسكرية البريطانية للمعلومات التي تم التوصل إليها من عملية فك تعمية شفرة إنجما النازية، والتي أصبحت أكبر مخزن للمعلومات الاستخباراتية العسكرية في تاريخ البشرية على الإطلاق. وقد كانت أجهزة المخابرات البريطانية تطلق على المعلومات المصنفة بأعلى درجات السرية اسم الأكثر سرية، لكن المعلومات التي حصل البريطانيون عليها من إنجما كانت أكثر سرية من أي شيء آخر، لذلك أطلقوا عليها اسم ألترا، وتعني الفائق، أي أن هذه المعلومات تفوق درجة سريتها كل المعلومات السرية الأخرى. قال البروفيسور: هذا يعني أن الحروف والأرقام الموجودة أسفل هذا اللغز هي معلومات سرية مشفرة مكتوبة بلغة إنجما، لكن كيف سنتمكن من فك تعمية هذه اللغة المعقدة؟ تساءل عبد العزيز. تناول نضال البحث الذي تركته أمه له وأخذ يقلب في صفحاته، ثم قال: لاحظت أن أمي أرفقت في بحثها بعض الوثائق المكتوبة باللغة الإنجليزية، على الرغم من أن البحث مكتوب بالأساس بالعربية. وبعد أن أخبرني البروفيسور في اتصاله بأن رموز لغز التفاحة عبارة عن شفرة إنجما، أخذت أقلب أوراق البحث لأجد علاقة بين تلك الرموز ونتائج البحث، فاكتشفت أن فك تعمية بعض رموز الشفرة موجود في الوثائق المكتوبة باللغة الإنجليزية التي يحتويها البحث، وهذا ما كنت متأكدا منه، لذلك طلبت منك إحضار الملف معك. قال البروفيسور: وهل استطعت يا نضال فك تعمية كل الرموز؟ تساءل عبد العزيز. الأمر يحتاج لبعض الوقت ولمساعدة من شخص آخر، لذلك أجلت تلك العملية لحين لقاء البروفيسور. وماذا تنتظر أيها الشاب؟ هيا إلى العمل، صاح البروفيسور بريسلي بحماس. أخذ نضال والبروفيسور يعملان على فك تعمية الشفرة، بينما كان عبد العزيز يراقبهما بهدوء من مقعده مترقبا نتائج البحث. ومع مرور الوقت تمكن النعاس من عبد العزيز، فغفى وهو جالس على مقعده قبل أن يستيقظ منتفضا من صراخ البروفيسور بريسلي: كنت أعلم على مدار 50 عاما أنه حقيقة وليس أسطورة. هل توصلتما إلى شيء؟ أخبراني، سأل عبد العزيز بلهفة. أجل يا صديقي، توصلنا أخيرا إلى سر أريوس. وما هو هذا السر؟ أخذ نضال نفسا عميقا ثم قال: إنه أكبر كنز في تاريخ الأرض، كنز الأريسيين الأسطوري، كنز الفاندال المفقود.